فجر المذيع المصري محمد الباز ليل الجمعة 16 سبتمبر 2022 مفاجأة من العيار الثقيل عن الحالة الصحية للفنان الكبير عادل إمام. وقال الباز خلال تقديم برنامج آخر النهار المذاع عبر فضائية النهار أن الممثل المصري المخضرم عادل إمام يعاني من أعراض الزهايمر، لافتا إلى أن حالته الصحية لا تسمح بالوقوف أمام الكاميرا. وطالب عائلة الزعيم بإنهاء الجدل حول قضية اعتزاله التمثيل، مشيرا إلى أن أسرته تصر على أن هناك عملا قريبا سيظهر فيه عادل إمام، وهو فيلم يجمع مع نجليه محمد إمام واسمه الواد وأبوه. ووجه رسالة لعائلته قائلا: عادل إمام في مرحلة سنية وصحية لن يقدم أي عمل فني قادم على الإطلاق. عائلته لابد أن تحترم هذا، وعندما يقال أنه اعتزل العمل الفني لن ينقص ذلك منه شيء، ومن حق جمهوره أن يعرف حالته الصحية. وكشف أنه علم من مقربين زاروا عادل إمام أنه يعاني بحكم سنه من بعض أعراض الزهايمر، قائلا: يجب أن نحترم تجربته وسنه وألا نكلفه بما لا يطيق. لا الكبر في السن ولا المرض يمثل نقيصة، وعادل إمام مش ملكهم وإنما ملك الجمهور. وبعد الكلام ده في نفس اليوم جه عمرو أديب استضاف على التليفون المنتج عصام إمام اللي هو شقيق الزعيم عادل إمام، ونفى المنتج عصام إمام الأخبار التي تداولتها بعض القنوات الإعلامية حول إصابة الزعيم عادل إمام بمرض الزهايمر. وأبدى عصام إمام غضبه ممن يتكلم عن صحة شقيقه عادل إمام دون أن يتأكد من تلك الأخبار، واصفا تلك الأقاويل بالشائعات. وأكد عصام إمام أن فريق عمل فيلم الواد وأبوه الذي يشارك الزعيم في بطولته أمام ابنه محمد عادل يعاين أماكن التصوير حاليا قبل بدئه بعد أسبوعين من الآن. انتوا ايه رأيكم؟ هل هو فعلا مصاب بالزهايمر أو بعض أعراض الزهايمر، ولا شقيقه هو اللي عارف الحقيقة؟ شاركونا في التعليقات. ربنا يديله الصحة. ولد عادل إمام في قرية شها مركز المنصورة بمحافظة الدقهلية في مصر. تخرج من كلية الزراعة وبدأ حياته الفنية على مسرح الجامعة ومنها إلى عمل السينما، وكانت بدايته عام 1962. بدأت شهرته في مرحلة سبعينيات القرن العشرين من خلال أفلام أدى فيها دور البطولة مثل البحث عن فضيحة مع ميرفت أمين وسمير صبري، وعنتر شايل سيفه مع نورة. هالة الشلقاني هي السر الأكبر في حياة الزعيم عادل إمام، ورغم أنه ارتبط بها فقط ولم يتزوج من سواها، إلا أن هالة الشلقاني ظلت دائما خلف الستار ولم تتصدر المشهد. هالة الشلقاني طلبت من الفنان عادل إمام في بداية حياتهم الفنية أن يبعدها عن الإعلام، ورغم أنه كان من الممكن لها أن تتباهى كونها زوجة الزعيم، إلا أنها فضلت أن تكون في الخفاء. تعرفت هالة الشلقاني على عادل إمام بالصدفة، حيث كان الزعيم في منزل صديقه سمير خفاجة، وكانت هالة جارة سمير خفاجة، ووقتها كان عادل بصحبة عدد من زملائه. وعندما رأوها من الشباك بدأوا في معاكستها عكس عادل إمام الذي التزم الصمت. هالة أعجبت جدا بأخلاق عادل إمام، وبدأوا يتعرفون على بعضهما، وزادت الصلة بينهم، وبدأ الحب يسيطر على الزعيم رغم أنه لم يكن ينوي الزواج مبكرا. وتم الزواج، ووقتها اشترط عادل إمام على هالة عدم الإنجاب. كان عادل يريد أن يتروى في مسألة الإنجاب، وخاصة أن لديه أحلام كبيرة يتمنى تحقيقها، ولكن فاجأته هالة بحملها الأول، فطلب منها عادل أن يكتفوا بواحد، ولكن تبعها مرات أخرى حتى أنجبوا ولدين وبنت، رامي ومحمد وسارة. هالة تقول أنها لم تشعر يوما بالغيرة على عادل إمام، وخاصة أنها تثق به جدا وتعرف أنه يحبها ومخلص لها. هنا عادل إمام وهالة الشلقاني في بداية حياتهم، وهنشوف صور فيلتهم وثروته الضخمة بعد شوية. هنا بعد مرور السنين زوجة واحدة تكفي، وخصوصا أن عادل إمام مشهور وغني طبعا، لكن زوجة واحدة كفته. ودي هنا رامي ومحمد وسارة، صور جميلة ليه، وهنشوف كمان أحفاده
ربنا يخليه له. ده محمد عادل إمام ممثل مشهور طبعا. وهنا عادل إمام وزوجته في شبهه. صوت الأمة قامت بجولة في منزل الزعيم عادل إمام وكتبت الآتي: تبدأ جولتنا من المنطقة السكنية التي يقطن بها عادل إمام وولديه المخرج رامي إمام والممثل محمد إمام، وهي منطقة المنصورية بارك التابعة لمنطقة كرداسة، وهي منطقة تجمع العديد من الشخصيات الهامة في مصر من فنانين وسفراء وخلافه. مساحة الفيلا الداخلية تقدر بحوالي 100 فدان، محاطة بسور كبير، وعلى البوابة هناك لافتة مكتوب عليها فيلا آل إمام باللون الأبيض على خلفية زرقاء. آدي وهم رايحين المنصورة بارك، وهذه اللوحة اللي هي تبين فيلا عادل إمام أو يعتبر قصر عادل إمام. ثم نبدأ بالدخول للقصر الفخم ونجده محاط بسور كبير وفيه حديقة مميزة مليئة بالأشجار والنخيل مع وجود حمام سباحة كبير الحجم ليعطي مظهرا جماليا مميزا للفيلا الخاصة بالزعيم عادل إمام. دي الفيلا شجر نخيل حوالي 100 فدان، ودي صورة برضو لحمام السباحة وجنينة، حاجة جميلة فيها خصوصية جامدة طبعا. تتميز ديكورات منزل الزعيم بالجمع بين فخامة الديكورات الكلاسيكية وحداثة الديكورات العصرية وبساطتها، وهو ما يظهر جليا في ديكورات الغرف الرئيسية بالفيلا مثل غرفة الجلوس وكذلك غرفة الصالون المزينة بالديكورات الكلاسيكية الفخمة والتي تجمع بين اللون الذهبي واللون البني والبيج. هنا ديت ديكور بتاع الصالون، صالون فخم، ستاير على أعلى مستوى والسقف عالي طبعا حوالي 5 متر. دي غرفة الجلوس، كذلك غرفة النوم الرئيسية وديكوراتها الفخمة والمميزة مع وجود تنسيق مميز للديكورات الجبسية للأسقف والحوائط. في بيت نور مع وجود وحدات الإضاءة المعلقة والمميزة داخل الديكورات الجبسية، وأيضا في النجف الكريستال المعلق بالسقف. ده بيت نور طبعا وسقف معلق طبعا، علو السقف بيتيح الكلام ده كله. أما المطبخ يتميز بالطابع العصري والعملي في نفس الوقت، وذلك بوجود الديكورات الخشبية باللون البني المميز مع وجودها على الطراز الأمريكي الحديث. المطبخ طبعا في جميع الأجهزة العصرية ومجهز. وهنا عادل إمام مع تذكاراته وصور الشخصيات اللي قدمها. وهنا في برنامج نعم أنا مشهور مع منى الشرقاوي استعرض معاها فيلته، وهنشوف صور منها هما بيدخلوا طاقم عمل البرنامج من البوابة الحديدية الضخمة، وهنا بيخرج من باب الفيلا عادل إمام يستقبلهم. الجنينة طبعا واسعة وكبيرة، 100 فدان الفيلا، فمساحة واسعة طبعا تدي خصوصية. وهنا هو بيقابل منى الشرقاوي وبيستقبلها وبيعرفها بقى على أحفاده. هنا ادي عز الدين رامي إمام، وهنا ادي هالة اللي هي جنبه، أحمد موبل وكاميليا أحمد موبل وأمينة أحمد موبل، دول التلاتة بنات سارة بنت عادل إمام. ودي رؤية رامي إمام، وادي هنا مرات رامي إمام اللي هي واخدة رؤية على رجلها. وده أحمد موبل زوج سارة عادل إمام. وادي هنا ادي سارة عادل إمام بنت عادل إمام ومنى بترحب بيها. وادي اللي على الشمال عادل رامي إمام وجنبه عز الدين رامي إمام. كانت مقابلة جميلة في بيته بين الديكورات طبعا. لطالما كان لقبه الزعيم من دون غيره الفنان المصري الشهير عربيا وعالميا عادل إمام، حيث كشفت بعض المواقع عن ثروته الضخمة والتي يمتلكها الممثل القدير في كل بنوكه المحلية والدولية، حيث قالوا أن لعادل إمام أكثر من 100 فيلم وأكثر من 10 أدوار بطولية في أفلام،
وفجرت صحيفة أمريكية مفاجئة حيث ذكرت بأحد فروعها للشرق الأوسط أن عادل إمام يأخذ حصة الأسد من ظهوره على كل فيلم، حيث يأخذ حوالي 15 مليون جنيه مصري، أي ما يعادل 2 مليون دولار ساعتها. إضافة لكل هذا ونقلا عن مصادر موثوقة، فقد قالوا أنه تم التأكد أن ثروة عادل إمام في كل البنوك المحلية والدولية قد بلغت حد 250 مليون دولار. وذكر نفس المصدر أن عادل إمام يحتفظ بثرواته لنفسه وليس لجهات عائلية كما يفعل أغلبية الشخصيات الشهيرة، فضلا عن توزيعها في مجموعة من البنوك الغربية، والقسط الأكبر بالطبع بالبنك المصري. ويبقى لنا أن نقول أن كل ما سبق هي تقديرات مواقع، ويمكن أن تصيب أو تخطئ، وهي على عهدة هذه المواقع، ولا يمكن بأي حال التأكد من تلك الأرقام. بس مفيش شك إن هو بنى نفسه بنفسه، ودي حصيلة جهد وعمل سنين طويلة، ومفيش حد كمل معاه إلا أفراد قليلين زي سمير غانم مثلا هنا مع ناهد شريف ولبلبة.